نشارك أصدقائنا في الجيش الروسي احتفالهم بعيد العلم الروسي والذي يرمز من خلال ألوانه الثلاثة إلى العديد من المعاني والدلالات السامية والنبيلة، فهو يرمز إلى الصفاء والسلام، ويرمز أيضا إلى الإيمان بالوطن والوفاء له، أيضا يرمز إلى الشجاعة والإجدال والإكثار لدماء الشهداء الذين دافعوا عن أرض الاتحاد الروسي. نحن في خندق واحد، نحن في محور واحد، لا نستطيع إلا أن نقول أسمى آيات الشكر والاحترام والتقدير لما قدمته الدولة الروسية في لموقوف جانبنا في حربنا ضد الإرهاب. روسيا معروفة بالنسبة لنا، نحن كثير وقفت معنا في دم بيننا وبينهم، نحن شاركنا وهن شاركوا بحماية هالبلد، نحن إن شاء الله رح نكون على نفس الخط. منحيي روسيا، منحيي الشعب السوري والجيش السوري اللي حمى الوطن والجيش الروسي، رسالة العام تبين إنه نحن مع روسيا وروسيا معنا.